أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يمكن متابعتكم لي على مدونة مصابيح الدجى. كملاحظ هذه هي المدونة، فيها تقريبا مواضيع متنوعة: صيانة مكيفات الأنفرتر وهندسة التكييف والتبريد، فلاشات عن التكييف، كتب صيانة المكيفات والغسالات والثلاجات. يعني ممكن الاستفادة من هذه القناة. يعني أرجو أنكم تشتركوا في القناة المتابعة على الضغط على هذا الزر ووضع البريد الإلكتروني لتلقي إشعارات عن طريق أي جديد في المدونة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنتكلم في هذه الفيديوهات على الكهرباء تبع الكمبروسونات. كما لاحظ هذا كمبروسر تنفس 1.3 مقاس. نتكلم عن الكهرباء تبعه. كم واحد عندنا هذا الرولي، هذا كمبروسر جديد. هنا الرولي هو هذا واحد. عندنا في المدخل، هذا المدخل هنا وهذا المدخل. هذا المدخل هنا هو الكوما اللي يجي على الكهرباء، مدخل الكهرباء. وهذا البارد النتر. بالنسبة للكبستر، تركيب الكبستر يكون على هذه الطريقة، يكون في الأماكن هذه. واحد، قوم تركيب هنا. ثاني في الجهة هذه. هذا تركيب بالنسبة لهذا الكمبروسر وهذا الرولي. سنشرح فيديو تاني عن طريقة رولي تاني من نوع تاني، والشكل يختلف. واحد يكون رولي كما بالفرنسية رولي دو تونسيتي، رولي دو تونسيون. هذا يشتغل بمقوي كبستر تقريبا واحد قوته تقريبا مكتوبة هنا 220 السي. MT 22 50-60 سايكل تقريبا. واحد كم ميكروفاراد. فين هي ميكروفاراد؟ هي هنا 80. واحد هنا 80 ميكروفاراد. ما تظهر مع الضوء. واحد هنا تكلمنا عليها، هي 80 ميكروفاراد، انها غير ظاهرة. هذه هي تركيب الرولي في هذا الكمبروسر. نتطرق في الفيديو الثاني لطريقة تركيب ثاني الرولي بشكل ثاني. الآن سنتكلم على هذا الكمبروسر الثاني. كملاحظ هذا هو الريفرنس تبعه، هو فريون 404. وهذه أنواع الرولي الذي يركب عليها. سنشرح الطريقة التي يركب على الكمبروسر، كما سنشرح البورن تبع الكمبروسر كيف تقوم بتجربة الأقطاب. هذه طريقة هنا مفسرة بشكل عملي. يعني كملاحظ بين الرينين والستارتن عندنا تقريبا 5.4، وعندنا بين الكوما والستارتن تقريبا
3.8، وعندنا بين الرنين والكومان هو تقريبا 2.6، والمجموع يكون هو بين الرنين والكومان. هذا بالنسبة لطريقة يعني فحص أقطاب هذا الكمبروسر. الآن سننتقل إلى الخريطة الكهربائية. كما نلاحظ هذه الخريطة، وهذا هو الريلي الذي سيركب على هذا الكمبروسر. أول شيء سنقوم بتركيب، كما نلاحظ طريقة التركيب هي على هذا الشكل، وهذا الرولي يختلف على الرولي الأول. أول شيء سنركبه هو الكهرباء. لاحظ هذا تقريبا هو البارد النتر كما نتكلم عليه، وعندنا تقريبا الكبستر الذي تركبناه. لاحظ هذا هو الكبستر، يكون تقريبا الاثنين سلك ال11 وال13 كما نلاحظ هنا. هذا مكان التركيب الكبستر. حتى في الرولي الأول نفس الحركة كان تقريبا تكون متقاربة مع بعض. هذا هو ستارتر بالنسبة للكمبروسر، وهذا بالنسبة لللاين الحار كما أقول اللاين الفازة، هي تركب على الكليكسون، وهذاك الأسود الذي يأخذ حرارة الكمبروسر، وهذا هو الأرضي. يعني هذه هي الخريطة بالنسبة لهذا النوع من الكمبروسرات. لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة